بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وكفى بالله نصيرا. لا إله إلا الله وكفى بالله عليما. لا إله إلا الله وكفى بالله شهيدا. لا إله إلا الله وكفى بالله غفارا. لا إله إلا الله وكفى بالله وهابا. لا إله إلا الله وكفى بالله حكيما. لا إله إلا الله وكفى بالله حليما. لا إله إلا الله وكفى بالله كبيرا. الله وكفى بالله مقيتا. لا إله إلا الله وكفى بالله جليلا. لا إله إلا الله وكفى بالله رقيبا. لا إله إلا الله وكفى بالله حكيما. لا إله إلا الله وكفى بالله وكيلا. لا إله إلا الله وكفى بالله معيدا. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك بالكفار ملحق. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا الله وكفى بالله نصيرا. لا إله إلا الله وكفى بالله عليما. لا إله إلا الله وكفى بالله شهيدا. لا إله إلا الله وكفى بالله غفارا. الله وكفى بالله وهابا. لا إله إلا الله وكفى بالله حكيما. لا إله إلا الله وكفى بالله حليما. لا إله إلا الله وكفى بالله كبيرا. لا إله إلا
الله وكفى بالله مقيتا لا إله إلا الله وكفى بالله جليلا لا إله إلا الله وكفى بالله رقيبا لا إله إلا الله وكفى بالله حكيما لا إله إلا الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله وكفى بالله معيدا اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا الله وكفى بالله نصيرا لا إله إلا الله وكفى بالله عليما لا إله إلا الله وكفى بالله شهيدا لا إله إلا الله وكفى بالله غفارا الله وكفى بالله وهابا لا إله إلا الله وكفى بالله حكيما لا إله إلا الله وكفى بالله حليما لا إله إلا الله وكفى بالله كبيرا لا إله إلا الله وكفى بالله مقيتا لا إله إلا الله وكفى بالله جليلا الله وكفى بالله رقيبا لا إله إلا الله وكفى بالله حكيما لا إله إلا الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله وكفى بالله معيدا اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي
ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين